احنا ناس رايقين يا سيدي، احنا ناس اصحاب مزاج، احنا ماشيين بالرواقة وانتوا ماشيين بالعلاج. باشا باشا انت باشا، عمري ما بشيل هم حاجة. باشا باشا انت باشا، راحتي عندي اهم. بتوصلني رسائل كتير على ال direct، أنس مين الدكتور اللي عمل لك أسنانك؟ والله العظيم حبايبي أنا مش عامل أسناني، مش مركب فينير ولا مركب قشور ولا عامل ابتسامة ولا عامل أي شيء، هدول أسناني طبيعيات، هم الشغلات الوحيدة الطبيعية من الله هيك والله. يعني لا عملت تقويم ولا عملت قشور ولا ابتسامة ولا تبييض ولا أي شيء من هاي الشغلات. بس ولما بروح على، انسوكم من صوتي تعبان بس اروح على دكتور الاسنان بكون اعالج بطواحيني، عندي شوية مشاكل بطواحيني بعالج فيها فقط بس. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من المعلومة الغبية. بحبكم. شكرا على الكلمة الحلوة اللي بتتقال فتغير مودنا، شكرا للناس اللي فارق جدا في حياتها، شكرا. امطار وزيوفانيات وحركات الله يلا صار لي زمان على الفيض حركات. والله الأجواء خيالية حبايبي، الجو براد وفي مطر خفيف. أنا حاليا بساحة برج خليفة قاعد بسوق بسكليت، الأجواء خيالية. بس هيك ناقصها شخص بكون بحب يكون معي. فهمت علي؟ والله الأجواء بال top، والله كثير مبسوط والله، بتمناكم كلكم تكونوا معي.